واعلموا أنكم ملاقوه فيجزي كل نفس بما كسبت يوم لا تظلم نفس شيئا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. عباد الله، إن صدق التعامل وصفاء القلب وتزكية النفس وصواب المقصد وسلامة الوسيلة وصحة الغاية كل أولئك من أظهر صفات المتقين من عباد الله الصفوة من عباد الرحمن الذين استضاءت قلوبهم بأنوار القرآن وأشرقت نفوسهم بآياته وعظاته، فغدوا في ضياء القرآن وهدي النبوة أشد الناس حبا لله وأعظم الخلق حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن لوازم ذلك كمال المحبة